لو الحلاوة دي حلاوة فرحتك بجوازك من مرت أخوك آكل منها وأكلك بيدي كبار. يا مرحيم أنا جايلك دلوقتي عشان خاطر أقولك. تقول إيه؟ تقول لا؟ خد حلاوتك وامشي. امشي وقف ليه؟ يا مرحيم أنا عايزك تسمعيني. سمعت اللي قال أخوك؟ خد حلاوتك وامشي. امشي وديها للي غويها وما شايفش غير. يا مرحيم أنت مش عارفة بتعملي فيا إيه؟ بسرعك مطرح المرحوم أخوك. بلبسك تومه لكن كل ما بص ولاقي ولده من يديك اقول شاهين عايش شاهين ما ماتش. ليه يا ولدي ليه مش عايز اشوفك مطرحه؟ الاعمار بيد الله ياما كل شيء نصيب. ما عايزش تتحمل نصيبك ليه؟ بتهرب منه ليه يا ولدي؟ الدنيا مش على كد اللي عايشينها. مش كل حي يقدر يعيش كيف ما هو عاوز، واللي يكتب ربنا لازم نرضى بيه، والراجل لازم يتحمل وقت الشدة يصد. طوب الرجال غالي وانا ولادي رجالي. مش كتير تريحوك وتعيد البسمة وحضن الأب لولد أخوك وتنور الدنيا في عيون مرت أخوك. بدي حصل ابوك وانا مرتاحه. يا امي بوسينا ممكن تتجوز. اسكت ما تكملش كمان بتقول تتجوز. ما بديش اسمع اللي عاوز تقوله. خد حلاوتك وامشي. يا ريتكم ما كبرتوا ولا بقيتوا رجاله، بقيتوا زي الشريك المخالف. نقول الشرق تقولوا الغرب. مستكترين علينا تريحونا في اخر ايامنا.